هذه بمناسبة الصاروخ الحوثي الله لا يوفقه اللي وجهه لمكة. طرت إلى السيدة هذه: يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 لا، نحمي المملكة ونعيش في عزها ولا بلاش، نحمي المملكة ونعيش في عزها ولا بلاش. ابن مقبول قال الصدق كل المشاكل ما تهم، ابن مقبول قال الصدق كل المشاكل ما تهم، المشاكل كثيرة والفتن عايدي والحرب عادي، إلا مكة وطاريها فعز الله أن دونها، إلا مكة وطاريها فعز الله أن دونها. ابن مقبول قال الصدق كل المشاكل ما تهم، المشاكل كثيرة والفتن عايدي والحرب عادي، إلا مكة وطاريها فعز الله أن دونها، إلا مكة وطاريها فعز الله أن دونها. والله لو يجتمع جيش الأمريكان والجيش الفرنسي وتجمع جيوش الغرب والشرق حتى روسيا، إنهم ما منهم للهزيمة دون مكة ولا يطونها. والله لو يجتمع جيش الأمريكان والجيش الفرنسي وتجمع جيوش الغرب والشرق حتى روسيا، إنهم للهزيمة قبل مكة ولا يطونها. علم الحوثي وعفاش ربي ترى مكة حماها، وانت يا الحوثي وعفاش مكة ترى ربي حماها، يوم جاها أبرهة فارسل لها الله طيور قاصفات، وما ذي اليوم مكة في حمى الله والشعب السعودي، وبعد الفارس المغوار سلمان مكة في حماه. يا ملكنا عليك الله ومانه وتامر، يا ملكنا كل بنا جنودك وانت تامر وحنا جاهزين. والله الناس سوا في المعركة عسكري واللي مواطن، نحمي المملكة ونعيش في عزها ولا بلاش، نحمي المملكة ونعيش في عزها ولا بلاش. سلامتكم. هذه